الرجاء، الروح، الحب، اللي بغيتي، الامال، فيها كل شيء. الرجاء البيضاوي، التاريخ والجغرافيا. وفين الخوت، نتمنوا من الله باش تكونوا بخير وعلى خير. على كل حال الخوت، في الفيديو ديال اليوم غنهضروا على فريق الرجاء البيضاوي وبزاف النقاط اللي طرات في الاونه الاخيره غنحاولوا نهضروا عليها في هذا الفيديو. خليكم معنا. وفي البدايه الخوت، اول حاجه غنهضروا عليها هو مندير الكبير. يعني من بعد ما كانت واحد الجلسه خفيفه ظريفه من مندير الكبير مع الرئيس عزيز البدراوي، حقيقه المندير الكبير بدا رغبه باش يعني يوصل واحد الفكره لعزيز البدراوي ديال 5 لاعبين سوبر على الاقل خصهم يكونوا في الفريق غادي في المسار الصحيح. كاينه خدمه، كاين مجهودات من المدرب ومن الاداره بيان سور، ولكن باش تكمل هاد المجهودات وتعطيه واحد الثمار في نهايه الموسم كيخاص يكونوا لاعبين سوبر. وكيف قلنا الخوت، كاينين 5 المراكز عندنا ديال الخصاص، هذه اضعافها. يعني عندنا مشكل في الاظهره وراس حربه والاجنحه وصانع اللعب. وكيف قلنا الخوت يلا تحسم واحد منا حقيقه اللي نقدروا نهضروا عليه سوبر، اللي هو عبد الاله الحفيظي. وفي النقطة الثانية الخوت غنهضروا على ميركاتو الرجاء، ما غنهضروش عليه حرفيا، غا واحد الإطلالة خفيفة. وغنهضروا بلي كاين واحد الأسماء مطروحة كيف شرنا سابقا، ولكن المشكل الأول والأخير هو مشكل المنع. يعني يلا كتسد حاجة كتخرج لك حاجة. هادشي ما كيعنيش بلي الرجاء ما غيديرش ميركاتو، بالعكس غيدير ميركاتو وميركاتو مزيان الخوت. وبالنسبه للنقطه الثالثه الخوت غنهضروا على ديربي الامل. حقيقه فريق الرجاء البيضاوي كيطرن فريق الوداد البيضاوي. الديربي الاول كيسالي ب2-1، اما الثاني ما تدويش على الساندويش و4-1 الخوت. لا رحمه ولا شفقه، وتقولوا خل الاخرين جايين من الكابون. أما بالنسبة للنقطة الرابعة، كما أشرنا سابقا الخوت، فريق الرجاء البيضاوي رسميا كيتراجع من الدوري الودي اللي كان غيتلعب في الإمارات. وهذا الشيء علاش؟ حيت كاينين شي قماقم حاشاكم واتهمونا باللي حنا ما عندناش الوطنية، وحنا أكثر وحدين شرفوا الوطن الخوت. وهذا الشيء كامل بسبب واحد الفريق إيراني، وحنا كنعرفوا العلاقة بين المغرب وإيران متوترة ومتوترة بشكل كبير. فريق الرجاء البيضاوي يعني من أول فرصة تاحت ليه لغى انه يقدر يمشي للامارات ويلعب داك الدوري، مع العلم انه كان كل شيء على نفقة الفريق الاماراتي او منظمين الدوري. وهذا الشيء اللي خلى فريق الرجاء البيضاوي يغير الوجهه يعني لاسبانيا باش يدير معسكر اعدادي. وهذا الشيء ما خلاش يمنعه باش يعني يدير واحد الماتش ميكال ضد اشبيليا، فريق اللي كبير. ومن هذا المنبر كنحاولوا نقولوا للمسؤولين ديال الرجاء حاولوا ديروا واحد الماتشات اللي كبار ضد فرق اللي عندهم الاسم، باش فريق الرجاء البيضاوي واللاعبين ديالهم كيتحروا من الضغوط. فاش كيكون لاعب مع بن حماد والفقيه بن صالح راه ماشي بحال شمتيني لاعب مع فريق كبير، يعني كيحاول يتحرر من الضغط. ولا سيما باللي تابعين ماتشات اللي قاصحين بزاف. ودابا الخوت غنهضروا على الحارس الجزائري غاية مرباح وتكذيبه الخبر ديال انه غيمشي لنادي شبيبة القبائل. يعني هو قال بلي مجرد اشاعه، ولكن انا غادي نقدر نشوفه من منظور اخر اللي هو فريق الرجاء البيضاوي ممكن الا كان الراجل اللي باغا تصيفطو حيت باغا تستافد من لاعب اجنبي، ممكن بوسيبل. اما من غير هادشي ما نظنش واحد غادي يخلي فريق الرجاء العالمي فريق كبير وغادي يمشي لواحد الفريق اللي غنحترمو كاملين بيان سور. ولكن كنظن هاد الهضره ما دخلتش انا شخصيا لدماغي. على كل حال الخوت، السيد بغى يبقى مرحبا به، وحنا هادشي اللي كنتمناو. حارس كبير وعنده بزاف ما يضيف، بغى يمشي راه مزيانه لينا حتى حنايا نقدروا نستافدوا من لاعب اجنبي اللي يقدر يعاون الفرقه. ناسيا ما حنا عارفين بلي الاجانب ديال فريق الرجاء البيضاوي يلا الحدود اللحظه فيهم اوهولو يعني ويسري بوزوق نسبيا. شي حاجه اخرى راه قادر الغرض وصافي. ودابا غنهضروا على المحاسبه. حقيقه عزيز البدراوي قال واحد النويطه اللي عجبتني بلي والله ما غيضيع فريق الرجاء في سنتيم واحد، واي واحد دار ريال هو الاخر غيتحاسب عليه. الملف كيف كنعرفوا كاملين عزيز البدراوي موجدو، يعني كيتسنى غا شي ظروف وشي لعيبات يتفاراو ومن بعد غيفيق لخوتنا. راكم عارفينهم بلا ما تحتاج يعني نعاود نهضر عليهم مره وجوج وعشرة. على كل حال الخوت تل هنا وغيسالي لا فيديو ديال اليوم. ما نكذبش عليكم والله ما سخيت بكم، ولكن هادشي اللي قسم الله. على كل حال الخوت ديما ديما راجع.